السلام عليكم اخواننا اخواتنا الكرام. واحد النقطة بغينا نشوفوا نديروها، الى كان شي واحد capable، شي واحد confiance نثيقوا فيه حنا كاملين مغاربه، نديروا واحد اللعيبة زوينه، والله حتى زوينة لينا وليكم. شنا هي؟ هي كل واحد نديروا له واحد 50 درهم ولا 100 درهم لواحد، فهمتيني؟ وهاد الناس اللي باقيين مساكن ما ساكنين في الزنقه، ريبوا ليهم وهادي، نمشيو ناخذوا كل واحد ناخذوا ليه بريطمه بريطمه، فهمتيني؟ عرفتي شحال من واحد كاين في المغرب؟ تصور 40 مليون، حنا نقولوا واحد 10000 عائلة ولا 15000 عائلة ولا 20000 عائلة دابا متشردين، نديروا لها 100 درهم لواحد ولا 50 درهم لواحد، راه ناخذوا بارطمات اخوتي، والله حتى ناخذوا لهم بارطمات ونفرشوهم ليهم. اش بان لكم؟ والله انا معاكم. شي واحد كتعرفوه نديروا ليه، فهمتيني، شي compte، فهمتيني، نفيرسيو ليه كل الصباح، نمشيو نفيرسيو ليه كل شهر نديروه، والله كل شهر نديروها. هي هادي تقول لك وتعاون في البر والتقوى ولا تتعاون في الاثم والعدوان. نتعاونوا بيناتنا، هذا ناخذوا ليه، واللي تيبان لك مسكين ناعس في الزنقة وهادي نحاولوا، فهمتيني، ندخلوه، اللي باقي صغير ندخلوه شي centre، واللي كبير نحاولوا في كل شهر، فهمتيني، داك المبلغ اللي نبقاو نجمعو نعطيو ليه، فهمتيني، ناخذوا ليه بالمواد الغذائيه، الحاجات الاساسية اللي لا ياخذ، وشي خديمات اللي يقدر يديرهم، اللي قادر يخدمهم نحاولوا نوفروها لهم. انا هاد الفكرة طاحت لي، قلت والله تنبارطاجيها معاكم، فهمتيني، لو قدرنا، فهمتيني، نديرنا هاد الحاجه. والله بعض المرات راه كتطلع كتبغي تدخل فيديوهات تفراج هادي، تبدل الجو، ماشي تبدل الجو في فيديوهات، تشوف، فهمتيني، شنو واقع دابا. كاس افريقيا نساوى، شوف الكره كيف ما كنتقبلوا الرباح نتقبلوا الخساره، صافي مشات لينا بلا ما نبقاو نفكروها وهادي، مشات، الله يهنيها، خيره في غيرها، 50 عام اخرى ولا 50 عام كتبقى هذيك مجرد لعبه. ها انت، انا بالنسبة لي انا ولا بالنسبة لك انت، الا ربحنا كاس افريقيا واش غادي تزادني شي حاجة؟ الا خسرناها واش غادي تنقص ليا مني شي حاجة في العمر ديالي، في الصحة ديالي وهادي؟ والو. خصنا نبقاو متشبتين واحد الحاجة اللي حنايا كمسلمين خصنا نديروها، صلاتنا، احسان، الصدقة، هادشي خصنا نتفكروا. بنادم راه كيخرج الصباح كيخرج يخدم، كيضرب تماره، عنده واحد الهدف في الحياة، شنو هو؟ يدير واحد العائلة، يدير واحد الاسرة، عنده واحد الوليدات كيصرف عليهم، هادي. الا حنايا تجمعنا بيناتنا ودرنا هادشي حنا كخوت مغاربة، نديروا واحد ال compte، تخاف دير. المهم حنا غنبقاو غاديين بواحد النية حسنه، نبقاو غاديين بواحد النية حسنه، انا فهمتيني، هذاك ال compte يقدر يشوفوه كاع المغاربة، شوفوا كاع اللي كيحط فلوسه في هذاك ال compte وبقى يشوف. تصور لو بقينا كنديروا 100 درهم ولا 50 درهم كل شهر، فهمتيني، راه غادي نعاونوا كلشي، اللي عنده واللي ما عندوش غادي نعاونوا، اللي ما ساكنش غادي يسكن، واللي ما بحالوش ما تبقاش شي حدا الطوار وحاشاك، تلقى مسكين واحد في المدينة، تلقى بنادم ناعس في الزنقة حدا الفيروجات، تلقى الناس كيطلبوا. الله يحسن العوان، الله يحسن العوان. عاد باش خوتنا اللي في الجبال مساكن دابا الثلج، وبغيتي توصل لهم هذاك الشيء المؤونة وتوصل لهم داك الشيء، راه ما عندك كيفاش، راه الطريق محبوسة. الله يكثر خيرهم هاد السلطات، لا ال gendarmes، من البوليس، لا القوات المساعدة، لا الوقاية المدنية، كاع اللي سهرانين وعلى هاد البلاد هادي، وباغينا باغيين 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 نشوفوا الناس عايشين بخير. راه كاين اللي باغي مسكين ياكل وينعس، باغي والو، راه بحالنا حنا، راه ما باغيين لا فيلات لا قصوره لا والو، تعيش بخير ومرتاح، الحمد لله بخير ومرتاح صافي. ما باغي نمشيو نريحو في شي بلاصة VIP ولا اللوكس وهادي، هادوك الناس الله يسهل عليهم. اي واحد شوف، اي واحد يقدر شي حاجة يدير الله يسهل عليه. ها هي الا قدرنا حنايا نتعاونوا بيناتنا وحق الله، على ديك كانت دارت شي compte تصور اللي محتاج تولي تساعدو، بحال كل نهار نمشيو للمدينة، بحال هاد الشهر هذا نجمعو ناخذوا لواحد 4 الناس، 5 الناس في كازا ولا 6 الناس، راه شنو هي 50 درهم ولا 100 درهم ديرها، راه كاين اللي يعطي 100 درهم، كاين اللي مسكين عنده باغي يعطي اكثر. راه عاد شحال تبارك الله ديال المحسنين كاينين في كازا ولا في المغرب كامل ولا خارج المغرب، كاع دوك الناس عاوتاني تا هما. الجالية المغربية المقيمه بالخارج، راه شي شحال كانوا كيعاونوا بزاف ديال المؤثرين وكانوا كينصبوا عليهم دوك المؤثرين. حنا نديروا واحد ال compte ديال واحد كل نهار نعاونوا واحد، كل ماشي كل نهار، المهم اللي قدرنا نعاونوا نعاونوا، راه نقدروا نعاونوا عرفتي واحد النسبة كبيرة ديال الناس. راه كنا كنشوفوا دوك المؤثرين كانت كتعطاوهم الفلوس وكيعاونوا. كاينين الجالية المغربية المقيمه على برا، فهمتيني، في العالم كامل، المغاربة اللي كاينين هنا تا هما كيعاونوا وكيبغيوش يبانوا. مزيانه هذه فرصة، ديروا واحد ال compte ولا واحد الانسان تعطيوه الفلوس، نمشيو نعطيوه واحد الامانة، ولا احسن compte نعطيوه لواحد، فهمتيني، ويكون مراقب هذاك ال compte شحال كتدخلو شحال كتخرج. راه تبارك الله راه عرفتي شحال ديال الناس غادي نعاونوهم، ما يبقاش يبان لك خوك مسكين محتاج. وهاد اش بان لكم هاد الفكرة اخوان؟ المهم انا وصلت لكم واحد الفكرة، ما عرفت واش تكون، حتى راه هادشي صعيب، كتبان لك نتايا داخل مغطي في داركم وناعس وشبعان في كرشك، واحد خونا راه مسكين، الله يحسن العوان، الله يحسن العوان. وديما نبداو بالمقربين اولى، فهمتي، ديما نبداو المقربين اولى، ديما نبدا دوك الناس اللي قرابين لك، بحال كل واحد في الحي ديالو ولا في عائلته نبداو معاه، طاق باق، ها هو مشى هذا داز اخر داز الاخر، حنا نكونوا قدينا على دوك الناس المساكن اللي بدون مأوى وبدون سكن وما عندهمش باش يجيبوا لقمة ديال العيش، وحنا الحمد لله نوليو متحدين بيناتنا ونوليو خوت. راه ما كاينش هذا ودادي، هذا رجاوي، هذا من الرباط، هذا من الفاس، راه كاملين خوت ومسلمين، كاملين خوت ومسلمين. تحياتي لكم ونتمنى فهمتيني تجاوبوني. انا بغيت هاد الفيديو هذا يتبارطاج، باش كنقول لكم لا partager ولا دير like لا والو، انا بغيت هاد الفيديو تبارطاجا باش عرفتي علاش، باش لا كان شي واحد نبداو هاد المبادرة، والله الا كان شي واحد نديرو مع هاد ال compte نبداو هاد المبادرة، وان شاء الله يكون الخير. وتحياتي لكم، وان شاء الله ما كاين الخير. شوف هاد بلادنا بلاد الخير وبلاد الشرفة، ما كاين الخير الخوت، والله تفاءلوا خيرا تجدوه ان شاء الله. تحياتي لكم.